جون مديد حدش مقلتي زنتري وانزلهم قوتات عصرت أسرى كلن تواقعين هذا حجوق يكونن أفتنا عصرت شو عبته قالسي زن قوتات زين من إسي كوينو ناتواقعي ناسلتاني كلن بتحوانيو بزعبها حوحات حدش مقلتي إذا كان له حوحات سي عرساخ إلى وقع أيتكايدي أنا رقصني 100%. سلام نايوان بلاس نيوز تخططت هميت صنعوا نوم عند حزركم متاخو سمنو يزلو حدشتات زينات صحيح حزركم متيل الله قد نام دلاونا مخنا قد channel زي سبسكرايب زيغركم مغار كيترسو زنتري وانزلهم قوتات عصرت أسرى كلن تواقعين هذا حجوق يكونن أفتنا عصرت شو عبته قالسي زن قوتات زين من إسي كوينو ناتواقعي ناسلتاني كلن بتحوانيو أبز خبابي صلأي أبلع الحزبنا كشف قتل كزمت كله كابزن قوتات كافتحانتنا افتحانتي الناتن قصاقص تاريخ السرحي جيقنا تقرلاي أبزن قوتات زين عصرت أسرات راح يكونن تواقي إلا بزحات تقارو أبزن قوتات زين تسوي أمي مبزني عصرت شو عطا عمت اتقالسي أبزن قوتات زين مقابر الله دك شري سسوو سأور له دك عقامي دك أخصم دك عدوى دك تنبين دك معراب حمراء سلمت والقايت دك رايا الله ذي تقابير سلامنتاي تقرأينا خطولو سلامنتاي تقرأينا خيت بتن سلامنتاي سألعتنا تقرأينا ناي سألعتنا متعوت خيت خوني تخفي لزواقاتي بحادة خنبر عدلنا بحادة سلزخوني خم تقارو كل عدلنا وحداتنا أدكي من أيام أو حيدا من أيام كل جزين نولي إتا من النتنا تقلص وش تناقني حدبنا الله تاتنكارنا تحدنتنا تايجزاي بهلاي النتنا تايجقن النتنا تسعراي النتنا الله أي وسدوا زي أسل زل أين أنزل ألم النات خلاخلنا صلاتنا الناس عرنا كم تجارو حجون زمس أننا مكران مكزلنا إزي كفل سراويت دجنا يفهم سنديتكم ما لهم لما عنتي بصحف غيركم لهزم التجراي تبركتوا لهم إزي سند إزي تولد زي مهارلو حجي ذو اللي يكون بقصالي زمت تولد زمهرلو حابرنا خنبر حابرنا خنمكت تخين السعر كلنا حلوننا من النزر رقاقص ناي وشتنا بعلنا ولدنا تقارو محاذتنا تقارو ناي ولدنا ولدم تقارو أبتقرأيهم توليدهم أبتقرأيهم عاويهم أبتقرأيهم نسألعة مكيتهم أبتقرأيهم تسويهم نتقار حجابهم كل نقر فتيمهم كحسكر يدلين كيدهم نابزخوانا خصبع يدلين هاسئ وهان سب تقرأيهم تسويهم ما تما راس عرولا أب تقرأيهم تسويهم راس حقوس أب تقرأيهم تسويهم كلهم دجاز بمقادس أب تقرأيهم تسويهم سلامنتاي أب تقرأي كوين كامستقاري كل نقر السعر أب تقرأي مستقار كوين كايو مستقار تقاليس كايو
كل ነገር ዝሰዓር ናይ ደጋ ሓይልታት ኩሉ ግዜ ከጥፎና እዮም ካብ ናይ ደጋ ሓይልታት ንጽበዩ መዓር የለ ጸባ የለ መርዚ ይዘን መርዚ ድርጽጽና ክንዛረው ዝግባ ተጋሩ ዘዋጸና مستقارنا ممكاري تقارو العوات مستقارو خنما خار كلناي تقارو العوات تقارو خنكعال كلناي نمن تعم تقارو وحدات كوينم زسعرو نمن تعم تقارو وحدات كوينم نسألعتهم النقنق زبلو يقرمم يسألعتنا مكراخ متسخلو كل تقرأي بتقرأي زكب فتنا خبزح خلو كل تقرأي بتقرأي زكب بتقرأي زعسل عبود ليا أياد ليا خرت يبلن نفتي أي يبلن عب يتبقى ذلو بهر سبات كقالسونا دلي كسعرونا دلي بزحات كوينو هفاتم كوينو نمنتاي اتوحيد حزب تግራይ ዝሰርሖ ዝአክል ክሰርሖ ዘይከአሉ መከራ ክመጽ እቶም እሊታት አያየም ዝደልዩ እቶም እሊታቶም ንወፃ አየም ዝኸዱ በሚዲያ በቴሌቪዥን بقيلهم يوم طرح ززارو مس هزبهم تطرنيفهم نافت مقالسي ناي هزبي معخلي ياتون نافت بحري ياتون كوميتمنت يليو يجግነት يليو كل ነገር ገዲፍካ ለህዝቢ ሙኻን የድሊ እዚ አخت ቆድል ከላብ ትግራይ አብረሱ ሐድና አብረሱ ጸቢብ ጂኦግራፊና አብረሱ ድኽነትና زخنا شفتاون كتصاوتلنا يخيل يتروف زم عبيتي بوز حزب زحازو سلطان زحازو تكنولوجي زوننو نايت زمنو نايت زمن زي ناي كوينات وصيتات زخنا عقمي زحازو عبيتي حيلتات يتروف زيهم زخنا شفتاون يصاوتلكاي سلازي مرحة تقرأي شجر كمس أم كلنا في تقرأي أم نص يخدون نافت كبار يوم تخد زين هذا تقرأي بالجاي نهذا تقرأي نهاي بوليتيكا بالجاي تالي يكون إذا قاع نهزب تقرأ حفتي نهزب تقرأ حفتي كم يوم غيرهم من 10 بس عدم يمزي زبل عسينهم مثلا لسينهم أيكونن هاد سوا خف مبلو نوصع مخدو انتهى وردهم نورعي ما انت هزب تقرأ من انت حزب تግራይ خفيل البوليتيكانا تماراسي حلو حجي البوليتيكانا افنقيطو لحجي بوليتيكا تماراسي حو غانا يزدلي مصقع يزدلي إلك الله حوحات سي عرسا خيلا وقع أيتكايدي أنا رقصني 100% ناي دياسبورا ريسورس ناي تقرأي من إساي سجان دمن ناي تقرأي دو سنكي نقع حن كورنشان كيت أمامنت نوقع أيتأتي بك أزي محرقوم يقولك الله بك تقبار تحارستاي تمولدنا ننقرم وقع نتقرأي حزي أيد لي سلازي نقع خم أكو كورنشخم أكو سنكخم أكو دياسبورا كلون يسمع كل انترنت اللو ايو لاقي مخاتدا
ግዛዕ ደልካ ተዋፅኦ ቅርሺ ናብ ህወሓት ትልዕኦ ቅርሺ ክህሉ የውሊ 0 ሳንቲም ሓዙ ቅርሽኩም ንባዕልኩም ሓዙ ንባዕልኩም ምሳኹም ይጽናሕ ኣብቲ ጥዑይ ግዜ ኣብቲ ንኣምኖ ስርዓት ክመጽእ ከሎ ሽዑ ንትግራይ ትውፈይላ ድላይኩም ትገብርሉ ነዚ ሰራዊት ለመንእሰይ እውን ከም ኣነ ንገሮ ኩሉ ዳርጋ ስልክ ኣለዎ ኢንተርኔት ይጥቀም እዩ ሕዚ ትኸፍሎ ኣለኻ ዋጋ ምእንተ ትግራይ ኣይኮነን በቃ ባሕጽ ምእንተ ደብረጽዮን ምእንተ ሞንጀሪኖ ምእንተ ዝኾነ ግለሰብ እዩ እዚ ንኸውን ህይወት ኣይትኽፈል ውፃእ ስለዚ ውፃእ በቃ ይውፃእ ካፍታ ውግእ ይድሓር እዚ ኩሉ እንድሕር ኢዱ ስሒቡ ሕወሓት እውን ልዋገአላ ሰብ ለየለ ምዃኑ ስንቂ ለቕብላ ሰብ ለየለ ምዃኑ ቅርሺ ልለኸላ ሰብ ለየለ ምዃኑ ተፈሊጣ ናብ ውግእ ይተኣቱ እዩ እንታይ ማለት እዩ ካብ ውግእ ድሒና ማለት ምስ ኣብይ ለለና ኣፈላላይ እውን ምስ ኣብይ ለለና ጉዳይ እውን ብጠረጴዛ ንኽንውድእ ክሳዕ መጨረሻ ፀንቂቕና ክንጥቀም ዕድል ነግኒ ናብ ኣብይ ሳይድ ክመፀካ ከለኹ ኣነ ብናይ ኣብይ ባህሪ ርግፀኛ ክኾን ኣይኽእልን ትግራይ ኣይወቅዒ ዋላ ንሕና ፀባ ጌርና ስኢሉ ክሓድገና ገለ ይኹን ክብለካ ኣለኹ ግን ቢያንስ ንግዚኡ ክንህድኦ ንኽእል ነገር ንህድእ ሕዚ ኣብይ ዓይኑ ኣብ ትግራይ ዲኒ ኣብ ኤርትራ ኢልና ዓርስና ንፈትሽ በቃ ናይ ገምጋም ሕዚ ኣብይ ቁፅሪ ሓደ ክገጥሞ ልደሊ ሓይሊ ትግራይ ኣይኮነትን እዚኣ እያ ኢሉ ልከራኸረን ሰብ ይምፃእ ነውግዕ ፀገም ይብል ሕዚ ናይ ኣብይ ቁፅሪ ሓደ ታርጌት ኤርትራ እዩ ዓሰብ እዩ እዚ ኣብዛ ምስ እዚ ኣውሽጢ ኣቐዲመ ኣነ ልንፀፍ ኢልካ ንምንታይ ኣኻስኻ ናብቲ ድፋዕ ተኣቱ እዚ ኤርትራ ዓርሳ ዝኸኣለት ዓዲ ዓርሱ ዝኸኣለ መንግስቲ ዓርሱ ዝኸኣለ ሰራዊት ዘለዋ ዓዲ እያ ስለዚ ዓርሳ ትከላኸል በቃ ናይ ባዕሎም ኣጀንዳ እዩ ክውቅዑ ክውረሩ ሕማቅ ክበፅሖም ገለ ኣይደሊ ኣነ ኢን ፕሪንሲፕል ኣይድግፊ ሉኣላዊ ዓዲ እዩ ክድፈር የብሉ ግን ከዓ ምእንተ ኤርትራ ኢሉ ልመውት ትግራዋይ ሕዚ ኣብዛ ሕዝኒኣ ትግራይ ውሽጥስ የርእኻ እግዚኣብሔር የርእኻ ናይ ዓርስና መዓት ጉዳይ መዓት ነዃል ከይደፈናስ ምእንተ ዝኾነ ዓዲ ሉኣላውነት ኢልና እንደገና ዋጋ ክንከፍል ኣነ ይርአየኒ ማለት ብጣዕሚ እዚ ጫፍ ልወፅሐ ግርህነት እዩ ስለዚ ኣብይ ምስ ኤርትራ ዘለዎ ጉዳይ ክውድእ ተኾይኑ ንሕና ኢድና ይንእቱ ኣይንሳተፍ ኣይንሓግዝ ምስ ሓዲኦም ሳይድ ኮይና ኣይንወጣወጥ በቃ ድኽነትና ንግበር ኢድና ንስሓብ ህዝብና ንርአት ተመዛባላይ ንቐልብ ወሊ ቅድሚ ወርሒ ደኾነ ሕፃፅ ኢልና ወይ ንብል ነበርና ጠሚ እኮ እዩ ንሱ ሒዝካ ኣሜሪካ ውግእ ተኣቱ ነቲ ሕፃፅ ለሎ ወላዲ ነቲ ሕፃፅ እኒ ኣዶደኻ ሕዚ ኮረንሸም ፅኽትብላ ማለት ካብተን ሕዚ በረድኤት ልኸዳ እዚ ንሱ ንግበር ንሕና ትግራይ ናይ ባዕላ ፕራዮሪቲ ትግበር ኤርትራ ዓርሳ ትከላኸል شو ما تخطط لنا أنا ما عندي زينات تزي مثل نيرو خالي زينات تحذركم في سالفة الشانل زي سبسكرايب اللي جوركم وجارك يترسوا